السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي، قناة ام هبه لتعليم الرنده والتندات. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الطريس ساهل وكيطلع غزال. كنثبتوا الخيط في الثوب كنعاودو نديرو دقه في الثوب، كنجيو لهاد العوينة هذه اللي تكونات عندنا وكنلويو 3 تاع اللويات. كنرجعوا لديك العوينة وكنديروا حبيكه باش كتبقى لنا واحد السنينه الفوق. هاد المرحلة كنجي كندير دقه في الثوب، دابا من بعد ما درت دقه في الثوب كنرجع لهاد السنينه هادي وكندير 3 تاع اللويات. كنتمنى يكون التصوير واضح. كنرجع لديك السنينه كناخذ ندير الحبكة ديالي باش كيجيني داك الطريس واقف. هنايا غادي نبدا الحبكة 1 2 3 وهذه هي الرابعة، 4. دابا كنجي كندير دقه في الثوب، وكنرجع عاود لهاد السنينه وكندير 3 تاع اللويات. كنجي كندير ديك الحبيكه ديالي باش كتوقف لي ديك السنينه. دابا غادي نعاود ثاني غادي ندير الحبكة 1 2 3 4 5. كنجي كندير دقه في الثوب، وكنرجع لهذيك السنينه عاود وكندير 3 تاع الغرز، عفوا 3 تاع اللويات. كناخذ الحبيكه ديالي باش كتبقى ديك السنينه واقفة. ودابا غادي نعاود نبدا نحبك 1 2 3 4 5 6. وكنحاول نقاد الخدمة ديالي. كنجي كندير دقه في الثوب، وهذا هو الشكل ديال الطريس ديالي. كنعاود نزيد دقه في الثوب باش كنبدا عاوتاني واحد الطريس ثاني، ودائما 3 تاع اللويات. وكنرجع كندير الحبيكه ديالي. شي طبعا المبتدئات. هنايا كناخذ الحبيكه باش كتبقى هذيك السنينه واقفة. كنجي عاود كندير دقه في الثوب. كنرجع لهاد السنينه هادي وكندير 3 تاع اللويات. كنرجع باش كندير ديك الحبيكه باش يبقى الضريس واقف. ودابا غادي نبدا نحبك 1 2 3 4. كنرجع كندير دقه في الثوب. وكنرجع لديك السنينه وكندير 3 تاع اللويات. كنرجع لهاد السنينه كناخذ الحبكة ديالي وكنبدا الحبكة 1 2 3 4 5. كنجي كندير دقه في الثوب. دائما وانا كنقاد الخدمة ديالي. كنرجع لهاد السنينه وكناخذ 3 تاع اللويات. كنرجع لهاد السنينه ندير الحبكة وكنزير وكنبدا الحبكة ديالي 1 2 3 4 5 6. وكنثبت الخيط في الثوب. بحال هكذا. هاني نطلع الخدمة ونرجع معاكم باش تشوفوا كيفاش كتطلع. وهذا هو الشكل ديال الدرس ديالنا ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. راه كيطلع غزال ما شاء الله، الكاميرا ما عطياش حقه. وبالتوفيق للجميع. ما تنسونيش من les likes ديالكم وبالاشتراك فضلا وليس امرا، وشي commentaire زوين. يلا بغيتكم هذا الفيديو تهجموا لي عليه، وتنتمنى التوفيق للجميع. انتظروني ان شاء الله فيديو جديد مع ام هبه. بالتوفيق.